اوه كفو يعطيك. okay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هلا. معكم يا اوسم زد ونلعب ايش؟ وش اللعبة؟ لعبت علينا. اي ميجا ما ادري ايش. الو ما معي احد. هاي الو الو طلعني. طلع وليد. ادخل يمديك تدخل ولا؟ لا ما عندي خلاص. اذا ما يمديك خلاص نطلع. لا لا تدخل. لا، okay قاعدين نلعب Mega Walls اللي هو Mega Walls ما ادري وش هو. والله ايه. اشرحها من اصبر إيش خليني اشرحها اصبر. هذه اول زي نظام The Walls، جمع خشب جمع iron. والله لا. بعدين بعد 10 دقائق ينفتح الجدران وتحمي ال boss حقك، انت مثلا ال boss حقك لونه اصفر تلقاه جوا داخل في القلعة لازم تحميه. كفو. ال health حقه 1000، اذا راح ال1000 خلاص تخسرون. yep اللي على اليمين هذا الوقت بعد تفتح الجدران ويبدا الحرب. طبعا اذا مت خلاص تروح اغراضك، لازم تبدا من جديد وتجمع iron ما ادري ايش، يعني حاول انك ما تموت وبس. واحيانا وانت تكسر ال iron يطلع لك chest تلقى فيه redstone. يا حظ. okay هذا زي هذا ال chest، خلينا نناظر ايش فيه. iron safe stone. وانا بعد okay طلع nice. لي chest بس في ثاني ما عرفت افتحه ما قدرت. اكسر ال block اللي اكسر فوق. فوقه. كسرت اللي فوقه معي. يمكن شوف اذا لقيت واحد مو بحقك ترى يعي، الظاهر friend حقينك تقدر تفتح حقهم يعني. عو okay جمعت كثير. ميزة ال map انه فيه هذا شو اسمه، بس عدد اللعيبة واجدين مرة. لو تشوفون هنا قلوبي، انا قلوبي سطرين. كم قلوبكم يا عيال؟ double. احنا مثل double. بعد. لا ذيك مرة انا قد صارت لي triple. اما triple سواليف. والله العظيم والله. ما يطلع لي. creeper اتوقع. انا creeper الحين، انا وليد أما creeper. اجل وليد كسر يا creeper. عيال ارجع ايش السالفة؟ okay في chest ثاني هنا. لا lag، ممكن lag يا سلوم ترى. في احد معك crafting بس؟ ارق فوق تلقى. جمع خشب. كيف طيب ما معك خشب. okay. الا في خشب تلقاه. والله سريع سريع هنا تجمع سريع سريع. okay يا ما عيال. فيها انك كذا. لا يا عيال اللي قاعدين يشوفون المقطع ترى اللعبة تطول نوعا ما، فممكن انها تصير اجزاء، يمكن كل حلقة 20 دقيقة او ما شابه يعني. ف yep. وليد كل شوي يطلع. okay وليد تسمعنا معنا؟ الو. طلع حاول. طلع معنا. time out. ما طلع shit. okay time out ولا جالكسي؟ الو. الو. انا ليش اجمع الحين؟ خلاص يكفي. اطلع انا يعني. حسبتك تقول ليش تجمع خلني اطلع سلوم. إيش دخل؟ والله حسبتك تقول كذا. اوه نحتاج. طيب شوي اكسر يرجع كل شوي. okay احتاج coal احتاج اللهم لا coal coal. okay اليوم يا عيال ما طلع لي ولا chest الحين. انا ثلاث chest ات الظاهر يعني كلها ولا حب chest. خمس حبات iron و safe stone. طيب واللي قاعد يحصل على النت كل شوي. أوه. ها ما تقدر يمديني تدخل اشيل طيب. crafting نفس النظام بعد. اصبر. okay طلع لي chest اخيرا. ارتفع ping ي بعد. تعرف احط ذا ما ينحط. ما تحط فرنين جنب بعض لازم تبعدها. okay خلينا نسوي حركة نذالة عند ذا. مو ب craft مو ب craft مو بفرنين قصدي. وش اللي؟ okay فجأة طلع لي صندوق. إيه. أوه زي ما تشوفون الحين ما اقدر افتح chest لان حق اللي جنبي قبل شوي. كيف اسوي لك friend slash friend add. slash add slash add. add. ايه لا slash friend add بعدين اسمي. slash okay friend. اخيرا طلعت. فيصل كم جمعت iron؟ ترى باقي 5 دقائق. معي الحين حوالي 40 حبه. يكفي صح؟ يكفي بزيادة. خلاص اجل اطلع خلنا اقبل accept. okay. slash friend friend. نسوي هنا فرنين. okay فرن واحد، عطنا واحد ثاني يا صديق. قبلتك. add OCM. ما يطلع اسمك لازم اكتبه بعد. جوك يا سلوم، الناس قاعدين يتحاربون وذا قاعد. انا قاعد اجمع iron ايش اسوي؟ ما الزبدة احسن شيء هنا انك اذا حطيت الفرن حقك ما حد يقدر يجي يفتحه. زي الحين بجي لهم هذا كويس. بتلقف عليه وبحاول افتح يعي يقولك is furnace is furnace، فهمت كيف؟ yep يعي عليك الا اذا كنت إيه. friend. يعني الحين يجيك وليد، اوه عندي كفران، يجي يفتح وياخذ. نصلح chest plate. ايه. هدية، امسك. باقي 4 دقايق. okay. والله من الفهاوة اللي فيني بعد. يا عيال، احسن لكم اطلعوا احرقوا. إيه، انا قاعد احرق الحين. ما يكفي 4. طيب. okay، flint، flint please، flint. اوه، ما معي flint، nope. على فكره، ما بدك تسوي bucket. اما. والله. ليه؟ ما ادري، هم هم ليه؟ شايلينها. لا، كذا بخسر. والله حق اللاعب. عندنا نسويه. كيف؟ ما ادري والله. طيب، اللي معه gravel، احد معه flint، gravel، شيء؟ أنا أنتم. معيش. لا والله، ما معنا، ما جمعت. شيء، انا ما خلصت ال armor حقي، باقي لي سروال وراس. وين رحت انت اصلا؟ مكان يعني. انا في انا البدايه. جالس تحت احفر. okay. يا ليتني ما اخذ skeleton بس، والله يا لبيه بو. فيصل. هلا. جاك سروال ال chain مطور؟ انا جاني، لا، انا جاني chest plate. انت creeper، انا طيب. زومبي. وش افضل، chest plate عادي ولا مطور؟ ما جاني مطور. انت ايش جاك مطور؟ وش انا عليه؟ Chain blast protection. Blast protection يعني حق التفجيرات وزي كذا. اسحب عليه. انا جاني بدون تطوير. انت اخذت اي chain. Class سلم؟ زومبي. حتى مثلي، انا ما جاني بدون تطوير انا. Okay، انا full armor. في كلاسات VIP. بس انا تواضعا مني ما حطيتها، تواضعا مني فقط، بغض النظر اعطاني ولا ما اعطاني. لا احد يناقشني، لا مناقش في تاريخ المجلس. هي صديق، سويت bucket. سويت؟ سويت. والله؟ والله، واحطها، قاعد احط. اوه لا، انشال. شفت؟ ان شاء الله. ألو. ألو. طيب خلاص اجل، ما يحتاج شيء ثاني. وش pickaxe؟ ما اتوقع، بس خلينا نسوي. الزبدة، خلاص انا مستعد. تتتم تم تتتم تم تتتم. باقي دقيقتين ترى. Okay، يو والله يا زمان عن ذيك النغمة. هي فيصل، اطلع اطلع، ابغاك توريني وين ال wither حقنا. انتوا تعال. هي انا شلون طلعت. اعرف انا طلعت. الفريق حقي شلونه؟ أصفر. فريقنا اصفر. اصفر، كفو. لا سلم، هذا ريان، هذا انت ريان. ايه. لا لا. إيه، تعال تعال. زومبي. تعال شوف هنا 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 ال wither حقنا، تعال شوف. Okay، يعني اذا رحنا عندهم نفس الطريقه، نرقى هالجبل او البتاع هذا. إيه. Okay. على اليمين أول تلقاه، مرة شوف، ألعبها في هذا اللعبة. حقنا. اوه، اضربه؟ ما تقدر. Okay. تبدا يا عيال، قاعد العب تومس عشان شو اسمه حسابي خلاص ما اقدر ادخله في اليوم، فبشتري حسابي وبقول لكم وش الاسم. نستقبل هدايا. لا لا لا، مو قصد كذا، لا يعني. أجل شو بعد يجون تقول الناس، الاسم؟ انت في سبي، انت في سبي. Okay. لا لا، يعني الو. ولا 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 ولا، يا محرج انت. وين رحت اصلا؟ فوق. احنا فوق. بالنص الحين. باقي دقيقة. Okay فيصل. هلا. أنت لابس بالنص helmet؟ أنا بريال، الو. ايه. تشوف راسي وشو؟ انت أنا راسك في النص. Creeper على helmet على راسك لوفي، انواع مشخبط. انا عند ال yellow wither، وينكم؟ Yellow wither، okay، انا بجيك. تعال، احنا تحت، احنا تحت، احنا تحت. خلينا أنا نجرب تحت، مع, وينكم؟ مع okay، يسار يسار، ورا، تحت تحت، فوق، يمين، يسار، ورا، هي هي. ايش مخي أنت؟ ارجع ارجع ال wither، ارجع. اي، قاعد اشوفك توماس. هذا واحد من عندي. تعال تعال، الحقني. يلا يلا، باقي أنا باقي أنتم. ثانية يا عيال، تعال. تعال، تعال تعال. تعال. تعال ريان. يلا يلا. فهد معه ولاعه؟ لا. ما في ياي. قلوب أصلاً. طقطق ذا إيه، Creeper sword، ارميه يرجع لي. ما بيك يا اخوي. تعال تعال تعال، هنا من هنا بتنزل جدران. هو كلهم متحمسين، ايش وضعهم ذولي؟ تبني جسر عشان ما عشان ما يجون يعني، يا حماس انت. إيه، وقف، عشان ما وقف، يجون. ما في، لا ما في، ما في ابني. اح، انحشرت. هي خلينا نخرب عليهم. لا team ك ذا. أما. يلا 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 يلا، team بيبدا عرب. بيبدا بيبدا بيبدا. لا طحت. يلا. okay عادي. 3 طيح. 2 والله احس اني one. بنتعس يا ولد. جو. okay افتح. بطلع. ايوه. هجوم، تررم تررم رم تررم. في واحد على اليمين. اوه في واحد هنا، فيصل عليه. بس روح واحد. هجوم عليه. اح واحد مع bow من بعيد. شت. لا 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 لا. عليه punch مدري power. لا لا، جاني واحد قطع شكله. انت ما ينطق. اوه في واحد VIP هنا. اف. يا يموت، قاعد ما يموت. يقول لك ايش السالفة؟ من جد ما يموت. نحش شوي. يا رجعني نفس المكان، وش السالفة؟ اضغط shift، اضغط تدريني shift. انا. ضغطت معلق عندك زين شوي. قالوا مين اخيرا مشى. ايه مدري خش بينهم. ترى انحش وراك خمسة. وراهم ذولي داخلين في النص، شو وضعهم؟ او. اوف ترى ضدي. عو انا بنحاش، ما اعرفكم، لا تعرفوني. والله الحمر كثير يا عيال. الحمر هم كلهم هم ضدنا كلهم. كلهم ضدي. كلهم ضدنا. الو. فهمت؟ الله يرزقك. زي multi team، زي multi مدري ايش. واحد يموت، واحد يموت. الحين ما تقدر تهلث فيصل، ما تقدر تهلث الا صح؟ تهلت، بس الا تهلت اتوقع، ما ادري. الا بس بطيء. لا ما يهلت اللي فوق. الا هلت بس رجعت. بطيء مرة. wow. ما رحت يا فيصل. انا انحشرت، ما ودي اموت على بدري انا عشان. تصدق توني استوعب ان اللعبة ترى فيها قلوبك ناقصه مخمخه. مرة انت. okay ستة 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 ستة. فقع ولا السالفة هي؟ لا، لا، اخر لا، قلب لا. اخر قلب. معي سناره بس. دعسته. ذبحته. شوف الثاني انتبه فيصل انتبه. أوه. انتبه فيصل، افقع. كفو. افقع قلوبك شوي، افقع. بحاول افقع، ما اقدر تحت. عادي لو مت شو اسمه ارجع بس. تروحكم تروح. والله يا عيال لقيت diamond بس ما قدرت اخذه. كفو يا خوي، كفو خوي. فيصل هلت فيصل. okay ذبحته. انا وراك. انحش. ترى ال wither حقنا ناقص قلوبه. اما اي والله. والله. اوه لا اقل شيء الاحمر. ادعس ادعس حضرنا كلهم. حضرنا ادعس، حضرنا. ادعس. هذا راح يموت، هذا راح يموت، على يدي على يدي على يدي. فات على يدك. الو. تعال ألو تعال يدي. يا خيس، تعال خيس. حتى الخويه. كفر. موت. ذبحنا الاول. والله ما تروح، والله ما كفو. تروح. كفو فيصل، والله انك كفو. ناقص قلوبي. سلم فزعه. بفقع انا. راح اذبح انا، بقي نص قلب. نص قلب او لا قلب. يا فيصل. عافي. لا يا شيخ، ليش يا خوي مخيس؟ اوف جاني 100 XP. الله يرحمه. والله حرام يا اخي. كفو يلا، هذا على يدي هذا. كفو. اوه مع سيف diamond. shit. هذا قلوب انا. شوي. لا ما اتفقنا. انا اشوفكم يا خضر. يا اخي يا كرهي اللي حق فوق. واحد. معهم bow ذا. ايه ما في ذا bow. هو معي bow كفو. وليد وينك تلعب؟ wow يا عيال معي 50 سهم. لا والله طبعا الله يقطع. كفو. اما والله بس مو punch ولا هوب، عكس اللي قدامي الحين. ايه مع سيف diamond تصور. لا ما ابغى اموت، ما ابغى اموت. وين مكاننا؟ هنا الاصفر؟ yep هنا الاصفر كفو. سروال iron مطور. ازبن هدي. كفو يا عيال. اذبح هذا، حاول. ايه ال wither حقنا ينقص. ابو diamond بيموت، ابو diamond بيموت. الله جيت من بعيد. كفو. هذا النت health ذا. okay وش ذا القنابل اللي تطلع مني؟ يا عيال اصبر. فيصل. هلا. الحين ال wither ينقص اذا دخلوا عند الاصفر، اذا دخلوا عند ال wither حقنا وضربوه. ايه ضربوه ينقص اكيد. طيب غريبة يا اخي، ما شفت احد داخل. الا يدخلون من ورا، يدخلون من تحت الارض. والله اللي درعم عليهم. بس من اقل team؟ اقل team الاخضر تقريبا. هاي احنا اعلى team على فكرة. ابو سيف diamond، ابو سيف diamond، ابو سيف diamond. كفو. طيب بجيكم الحين. انا بموت. هذا سيف diamond. راحت اغراضي. ايه تروح جمع iron من جديد. اوه سيف diamond بيموت. عطني سيفك، عطني سيفك، عطني سيفك، عطني سيفك، عطني سيفك. تكفى تفكى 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 تفكى. كفو. فيصل ما معك iron؟ لا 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 iron. عليه عليه فيصل، عليه فيصل، صح عليه. اطلع اطلع يلا اطلع يلا اطلع. وينكم وينكم؟ باقي قلبين، خلنا باقي قلبين. نجيكم. ضبطوا لي دروع تكفون. اوه اصبر اصبر بجيك اصبر, بجيك أصبر. بجيك سلوم. انا راجع لك راجع لك. انا جيت. Wow. ريان ما كانك سحبت علي؟ لا اصبر، انا ما معي الا ريان، ريان، ريان. أنا قدامك، أنا شو دخل قدامك، شو دخل أنا قدامك. ادخل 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 ادخل. لا ناويين ابن الذين، ما معي الا قلب ونص. قلبين انت، ثلاث قلوب. اي ادري ادري ادري. جلده فيصل، اعطني دروع ريان، مسك، اعطني مسك، دروع. مسك. اصبر. سيف سيف، كفو كفو، يلب قلبك شيخ. بعد بعد Okay دعسته. هذا اللي جاني بس، هذا اللي معي. افتحوا لي فتحه، افتحوا لي. هي في درج، في درج، في درج في النص فيصل. على فكرة ترى كفو، في معك. اغراض هنا. Okay. معك فيصل اخذت سيف Diamond. Stone، سيف diamond. لا والله ما اخذته. اما جيمي خذه. ما ادري. اخاف انه okay سلوم، تعال خذ اغراض هنا. ارق ارق. بروح ادعس، تعال تعال خذيت، ريان، خذيت. تعال ندعس، تعال ندعس ريان. ثواني انا ما عبيت، شوف قلوبي كم. حتى انا ناقص، بس يلا عوافي. يا اخي المشكلة هذه في ال server. هذا والله واحد، كم واحد جاء، أنت واحد ذا. جاء. بس انا بجمع لي cobblestone، مرة ما ينفع كذا. فيصل انا وراك، ما عليك. اذا ذبحنا ابغى ال bow ها. Okay. والله ما تموت فيصل يا ابوي وانا موجود. كفو. أوف. Okay واحد قاعد يضرب. اوه هنا هنا هنا. لا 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 علي علي علي، سلوم كفو سلوم، اطلع منه قلوب قلوب قلوب. تشاهدون في الحلقة القادمة. اي معي معي، تعال ارجع ارجع فوق. تكفى لا تموت. قاعد أرقى فوق أنا. وذر وينكم؟ حبيبي وذر. وينك سلوم؟ وينكم؟ انا فوق. فوق. والله يا عيال اقسم بالله ما قد لعبت لعبة احس اني قاعد العب لعب جماعي، اقسم بالله العظيم. والله يا حماس، والله انه وسخ، والله انه وسخ، يضرب وينحاش. اضربهم اضربهم، قوة يا عيال، قوة قوة، تقرب شجاعة. هذا هيلث، هذا.